السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. كما عودتكم كل يوم فيديو جديدة وحاجه جديدة باش تتعلموا منها. اليوم درت لكم طعام تاع نهار الجمعة. قولوا لي نتوما، est-ce que الطعام لازم ديروه بالجمعة ولا لا؟ لا، normal ديروا حاجة واحدة اخرى. حنا في الدار كل جمعه يحضر طعام، كل جمعه يكون طعام فوق الطابله، خطرة مرقة بيضاء، خطرة مرقة حمراء، كل خطرة كيفاش. ومن داك باللبن برك والفول، surtout هاد la période تاع الفول وكذا، donc طعام بالفول تاني. وهذه هي. donc نبدا معكم اليوم la recette بزاف سهلة وتمتم توجد. البنات اللي ما يعرفوش يديروا طعام ولا نقول لكم اقعدوا في هاد la vidéo، اليوم راح تتعلموا معايا ديروا طعام. donc كيما كنتو تشوفوا، طعام مرقه حمراء يحب الخضرة، ماشي كيما المرقه بيضاء. المرقه بيضاء تحب برك ال courgette واللفت، mais المرقه الحمراء تحب كي ديروا لها الخضرة. voilà، donc انا درت ال courgette، درت زروديه، وكيما كنتو تشوفوا درت تاني لوبيا ماشطو، وزدت عليهم تاني بطاطا. voilà، هنا قشرت كامل الخضرة تاعي وجبت حبيبه كيما كنتو تشوفوا هكذا صغيرة تاع اللفت. انا اللفت كيفاش نديرها في الرشته ولا في الطعام؟ دائما نسكرفجها parce que ما ناكلوهاش هكاك حبات، donc de préférence نسكرفجها باش تطلق البنه ديالها. donc الحاجة الاولى اللي نديرها انا في الطعام، نجي نقي الخضرة، نبدا ندير المرقه ديالي. كي ندير المرقه تبدا طيب نروح ندير طعام، يعني باش يجيني ساهل. donc انا تاني قطعت هذيك اللوبيا ماشطو، قطعتها صغار تاني باش نديرها فوق الطعام. والبنات بلا ما نوصيكم، دائما نقول لكم بارطاجيو la chaîne ديالي مع صحاباتكم، مع la famille ديالكم كامل، باش يشوفوا الوصفات هادو، وشجعوني تاني وخلوا لي رايكم كامل في les commentaires، هكا نتموتيفا ونكمل ندير نحط لكم الوصفات. وهنا درت القدرة ديالي حنطيب فيها فوق النار، درت فيها البصل، الزيت، وديروا فيها تاني زبدة ولا سمن. الزيت ديروا à peu près زوج مغارف وسمن. ودرت تاني الدجاج يتقلى معاه في الاول. وهنا وجدت اللفت سكرفيجتها، وزدت وجدت الخضره، يعني الزروديه نقطعها parce que حنديرها طيب مع في الاول، parce que طول باش طيب. voilà، donc قطعت الخضرة ديالي هذه ووجدتها. وهنا مور ما تقلالي مليح هذاك الدجاج مع البصل، زدت عليهم هذيك اللفت المسكرفجه وخلطهم. voilà، donc خليتهم هكا يتقلاو شوية. وهنا كي خليتهم يتقلاو رحت direct درت الطعام ديالي تشمخ. انا كيفاش ندير طعام؟ نفرغ واش حبيت. هنا درت نص paquet، فرغته في ليان كيما هذا، زدت له الماء حتى يتشمخ كامل، شغل راني رايحة نغسلو. وتمتم غير تغسلوه قطروه direct، كيما كنتو تشوفوا هنا راني قطرته، وخلوه هكذاك يقطر. هنا جيت وجدت حبه تاع طوماطيس سكرفجتها باش نديرها لداخل معاهم كيما راكم تشوفوا. غير كانت قلات لي هذيك اللفت والبصل bien مع الدجاج، زدت عليهم هذيك الطوماطيش وزدت خليتهم يتقلاو شوية، وبعد زدت عليهم الخضرة هذيك اللي كنت وجدتها. درت الملح، فلفل كحل وقرفه، هاد les trois épices هما الصح. في المرقه حمراء نزيد لها العكري، المرقه بيضاء ندير برك هاد ثلاثه، وفي المرقه حمراء نزيد لهم تاني العكري وطوماطيش تاع البايط. voilà، ديروا كمية مليحة تاع العكري وطوماطيش تاع البيض باش يجيكم احمر. كيما شفتوا درت نص مغرفه كبيرة تاع فلفل عكري ومغرفه كبيرة تاع tomate concentrée. وهنا مرقت بالماء سخون، نمرق انا بالماء سخون وخلوه حتى يغلي. مورا ما نشف لي الطعام ديالي، جيت فرغته في هكذايا قصعه كيما هذه ولا صحفه، فرغته وبديت نفك فيه هكذا، شغل لازم يولي كل حبه وحدها. donc كي ولا لي كامل الحبات كل وحده وحدهم وكان الطعام نشف، درتو direct في الكسكاس باش يفور. voilà، وهنا النار ديالي تكون متوسطه، و même المرقه ديالي تكون تغلي هكذا. المرقه لازم تكون تغلي باش ديروا فوقها طعام. درت فوقها طعام وخليته يفور. شوفوا، غير تشوفوه بدا يفور من الفوق، طلع له هذاك الفوار كيما راكم تشوفوا هنا في la vidéo، نحيه. وهنا شوفونا كي حطيت طعام كان يفور، كي حطيته جيت direct قطعت الخضرة ديالي اللي كان لازم نحطها في المرحلة هذه ال deuxième. voilà، donc راني نحيتو. هنا واش ندير؟ شوفوا، نص مغرفه تاع ملح في رطل تاع طعام هكا، رطل برك، وقيس واحد 3 مغارف تاع زيت، وبديت نشمخ في الماء. الماء كيفاش ديروا تعرفوا بلي خلاص راهو شرب لكم bien؟ كي تطلعوا هكذا شوية الكسكاس، تشوفوا الماء بلي بدا يخرج من تحت تاع الكسكاس، فهمتوني؟ هذاك الوقت اللي تعرفوا بلي الطعام تاعكم c'est bon راهو خدا الماء اللي يسحقوا. خلطوا هكذا bien وخلوه يزيد يشرب هذاك الماء مليح. وهنا قلت لكم كي نحيت هذاك الطعام زدت شوية ماء وزدت حطيت الخضرة اللي كانت قعدت باش تكمل طيابها. voilà. راهي طريقه بزاف سهله، ساعة ساعة ونص maximum تكونوا كملتوا الطعام ديالكم. Donc انا كيما قلت لكم، شوفوا، خليته حتى نشف مليح باش درتو في الكسكاس. Voilà، كي درتو انا فرغت كامل هاد الكمية في الكسكاس، واللي جديدة ما تعرفش مليح ولا ديروا غير شويه. هنا كان وجد طعام مور ما فار وكذا، كان وجد، bien sûr لازم نديرو له سمن. درت له سمن وخلطته هكذا مليح، خلطته كامل كيف كيف. وما تنساوش تاني ديروا الحميصه. انا الحميصه ديالي كانت طايبه، donc غير جبتها من congélateur، درتها direct داخل المرقه، غلات غير شويه، طفيتها مور ما كنت نحيت الطعام. وجيت bien sûr درت في الطبسي كيما هذا حجم كبير، درت الطبسي، فرغت فيه الخضرة ديالي، شبحته bien وقدمته. هذا هو الفطور تاع نهار الجمعه، ان شاء الله يكون عجبكم وشهيه طيبه. سيوه، ما راحش تندموا عليه parce que راح يجيكم بزاف بنين. واللي ما تعرفش حاجة ولا تخلي لي في commentaire ولا même تبعث لي message، كما قلت لكم من قبل، بعثوا لي في انستغرام، نجاوبكم كامل على الاستفسارات ديالكم ولا، ومرحبا بكم. وما تنساوش ديروا لي j'aime وتبارطاجيو هاد la vidéo مع صحاباتكم، وتاني اشتركوا في القناه. Bye bye، à la prochaine vidéo ان شاء الله.